Hi، أنا راميتا، واليوم جيت على السوبر ماركت كرمال اشتري ingredients ب3 دقايق وروح اعمل سلطة بالبيت. ولو يعني ال ingredients اللي بدي اجيبهم بس ب3 دقايق، وال main ingredients هن خس ولبن وكينوا و goat cheese. وبدي اقول لكم انه اذا ما لحقت اجيب كل ال ingredients هون خلص راحت عني. وال ingredients اللي فيني اعوزن بالبيت هن oil وملح و pepper بس. وشو ال timer ببلش هلا؟ 3 2 1 جو. يلا حطوا ال cart on sport mode. وين في كيس؟ وين في كيس؟ وين الكيس؟ Come on, you got it. We need strawberries. اي وين الخس؟ اي وين هيدا خس؟ هيدا خس؟ وين الخس؟ وين الخس؟ هيدا خس؟ وين الخس؟ وين الخس؟ وين الخس؟ هيدا خس؟ لا هيدا ركة. هيدا خس، هيدا خس، هيدا خس، هيدا خس. فوتي حبيبتي فوتي، خلص حطيه على شابو احسن لك. بدي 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 strawberry وكينوا، وبدي بعد greenery بس ما بعرف اي greenery. رح نحط Lollo Rosso. Lollo Rosso is good. يلا come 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 Lollo Rosso، strawberry، strawberry، strawberry. وين ال strawberry؟ وين ال strawberry؟ وين ال strawberry؟ Great, great. Come on, come on. Strawberry. 1 minute remaining. لا لا لا، please روقوا شوي. وين ال strawberry؟ رمان على قد خاي عم لاقي كل اغراضي هون. كثير حلو. Strawberry، finally found the strawberries، found the strawberries. وينكن وينكن؟ I found the strawberries. يلا تيني، وين الافوكا؟ إذا تركت السلة بتروح عليك. ما بعرف. Sorry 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 sorry. بعد المشكل اللي صار قررنا، لانه في ثلاث ارباع الاغراض بالسله وما جبت شي للصوص، معنا دقيقة و10 ثواني على القد، مش 11 ثانية، دقيقة و10 ثواني على القد كمان اشتري باقي الاغراض ونروح ونطبخهم بالبيت. Let's go، يلا. Wait, whoa, whoa, whoa. Wow wow، يلا يلا. 3, 2, 1, go. على اللبن قبل. Go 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 go. خلي هيدي هون، خلي هيدي هون، خلي اللبن هونيك، اللبن هونيك، اللبن هونيك، اللبن هونيك. لك اللبن هون، اللبن، اللبن، وين اللبن؟ وين اللبن؟ وين اللبن؟ وين اللبن؟ شو هيدا؟ وين ال goat cheese؟ مام، كان في goat cheese هون، وين ال goat cheese؟ Sorry، وين اللبن؟ وين اللبن؟ وين اللبن؟ وين اللبن؟ لبن، لبن هون يمكن، لبن هون، لبن هون، وين اللبن؟ لبن، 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 لا وين اللبن؟ وين اللبن؟ بوجي بوجي، لبن، لبن، لبن. يلا لبن، لبن، شو بدنا بعد؟ يلا لا لا، وين other stuff؟ Other stuff، other stuff. يا ربي يا ربي يا ربي، زيحوا زيحوا زيحوا. وهيدا ال final وقت، اخذت ثانيتين زيادة. بس بعد اللبن جبت لبنة 7 ثواني زيادة. دقيقة و10 ثواني، 15. okay، وهون جبت لبنة بدل اللبن، فرح نروح رخيها بالبيت. يلا let's go. وهلا وصلنا على البيت، رح فرجيكم شوي الاغراض اللي جبناها هون. جبنا لبنة بدل اللبن، goat cheese الغلط، mild mustard، herbs، fine herb salad dressing، اكيد مش هنعوزها لحالها. please please please، جبنا organic بندوره، organic. جبنا mushrooms، عمو sorry، وجبنا فليفلة وافوكا ولولو باردة. مين ما بيعرف شو لولو باردة؟ اللي ما بيعرف شو لولو باردة تو بعد ما بعرف. وخس، هون الخس في شي تحته؟ لا بلا ايه، والجزر، وهون في الرمان وال strawberry، وفي انا هون السكر اكيد. الفاتورة طلعت 50 دولار و بس. يلا بدي اروح اطبخ. by the way، نسيت الكينوا. وهلا غسلنا ايدينا، ربطنا شعراتنا، نظفنا الطاولة، كنا نبلش نطبخ. غسلنا كل ال fruits وال vegetables، وهلا اول شي انا رح بلش بالصوص. مثل ما عرفتوا انا قبل ما وقتها كنت عم جيب اللبنة، اللبن، جبت لبنة بلا قصدي، ولبنة كبيرة، عرفتوا؟ فهلا رح نحول اللبن للبنة، فإذا ما بتعرفوا كيف بتصير احضروا معي. حنبلش تفتحوا اللبنة تبعكم الحلوة الطيبة. رح تحطوا bowl فيه مي، نحن لقينا ال bowl تبع الثوم، bowl فيه مي رح نحط فيه اللبنة، رح نحط فيه ملح، okay. وهلا بنخلط كتير منيح. هلا انا عم بخلط بالمعلقة، اذا خلصته بالشوكة احسن، بس هلا مين already هو عم نطبخ ب office، عم نطبخ. fun fact، سر صغير بيناتنا. كتير بدهم خلط، بس يعني كنا حاطينهم بقنينة وخضيناهم احسن. يلا we good، صار مي. وهلا رح نعمل الحامض. وين ما صارت الحامض؟ وين الحامض؟ هين هين هين. بنقص الحامض. Kids, be careful on your hands. شو الحامضة الحلوة هاي. 2 hours later وبعدنا عم نعمل حامض. ختيرنا وبعدنا عم نعمل حامض. guys، هلا انا حاطة كل my power هون، بس انا نسيت اعملها هيك قبل ما اعصرها. الحمد لله على السلامة، merci guys. هلا عايزين الثوم، كان في حبة ثوم، حبة واحدة بركي هون يا حي. إذا عم تسألوا وين الزبالة، secret. هلا هيدا أضرب شي عندي قشر الثوم، لأن كتير بياخد وقت. رح تحملوا الثوم تقصوها بالنص. هلا عم ندق الثوم. رح نحط وراها الحامض. oops، وقع بذرة. okay، بتجيبوا سكينة ولا هيك. وهلا easy رح نحط ال mustard وال herbal sauce. الصوص تبع ال herbs ولبن، نخلط. وبلا mayo، it's healthy. Okay، رح نحطها على جنب. الطاولة ما فينا لانه شوي صغير ال bowl فشرشر. وهلا رح نبلش نقصقص ال greenery تبعنا. حبلش بالخس. وهلا في الرز. أنا it's a hobby of mine إنه أطبخ، لأنه عندي قلب كتير كبير للطبخ، يعني الطبخ عنده مطرح بقلبي كتير كبير. طبخ فيني أعمل junk food، فيني أعمل salads، appetizers، فيني أعمل chicken tenders from scratch، فيني أعمل كل شي from scratch. By the way نسيت الكينوا، فما رح تكون الكينوا salad. صوص هلا، بس قبل بدنا ندوقها. Wow، bro عملتها كتير فنانة. Please قيم. اوف. يلا انزلوا، ولا نقطة بدها تزمط. هلا بدنا نبلش نقصقص ال sides. نبلش بالافوكادو، ما بتنقص الافوكادو على قد ما كنت مستعجلة ما عرفت نقي، دغري حطيتهم، بس no way تنقص، رح تكون bitter بلا افوكادو. فليفلة بالاخر عملتها. حتى نبلش بالجزر، وفي جزرة نقيتها مقصوصة مثل هاي. صار معنا بندورة ل topping من فوق، بندورة وجزر. و by the way مش حنقدر نقص الافوكادو. So هلا رح نعمل المشروم. الكبار بيكونوا أطيب شي. I wanna hold you just for a while. ما حدا بيصدق قديش متحمسة للمدرسة guys، يعني زفت. وبعدين بنروح على السمر بدنا نتسلى، devoirs de vacances هالقد أكبر من كتاب الجغرافيا عندي، إنه مش vacances يعني حتى لاحقينا على الصيفية. شو بدرس على البحر يعني؟ مين معي ومين ضدي بالخبرية؟ بحس إنه كل الأولاد معي وكل الكبار ضدي، مش هيك؟ أو ال cool moms الكبار، عرفتوا؟ مش قصدي كبار يعني أنا adults، ال cool moms يعني إنه إيه if معك حق معي، عرفتوا؟ هلا strawberry. ها؟ سلامتها. Okay بيكابو. Wait, I feel انه في شي ناقص للصوص، ما بعرف ليش I feel انه في شي ناقص، لانه هلا الفليفلة اذا اكلته ال seeds رح تروح كل ال salad، مش هيك تركتها للاخر. Okay، فليكو كيف بتقصوها. انا بالعادة بنزل ال stem لتحت بتنزل، بس حسب الفليفلة اذا okay. هيدي الفليفلة كمان منا منقيتها كتير منيح، بس انه يلا. Oopsies، انا ما باكل فليفلة، بس انه حتى تكون salad طيبة فليفلة بتلبق مع هيك salad. إذا بدكن ياني أعمل a fruit platter أو a cheese board أو شي هيك تاني طبخ aesthetic خبروني بال comment. ووبا، بدنا نشيك إنه ما بقى رح نوصل copy ال cutting board. Done. If you don't make a side salad ما يعني رح تاخد وقت، يعني بدكم تعطوا وقت لحيلا تاخدكم تعملوها side salad. Okay، بندورة، خس، خيار، بس انه salad، اذا بدكم تحكوا salad بدكم تعملوا مثل هيك. هلا خلينا ندوق الصوص نشوف شو ناقصها، لانه I feel انه ناقصها شي. So let's see. شو قلت انا؟ انا قالت لي جوي قبل ما تدوقيها بتعرفي شو ناقصها؟ قلت لها ولو بس بدها ملح. Oopsies، زيت وبدها لبن. Okay، برافو. وهلا خلصت ال salad، بس قبل بدي افتح هيدا الرمان. لاميتا، قبل ما تكفي رح نعمل شيء to spice it up. يلا. رح تحكي بس بالعربي يا عزيزتي. مثل ال cooking video. لا. مين بيقبل؟ طيب يلا يلا، حاضر سيدتي. والآن انتهت السلطة، سلطة. والآن انتهت السلطة وحان وقت الزينة. كل شيء تقصقص تقصقص، وفتحنا الرمان. يا ويلي شو شكله طيب. سوف نبدأ في نضيف الفطر، فطر، الكثير من الفطر. الفطر هو لذيذ جدا. Maybe we need more greenery. خضار، نريد الخضار، المزيد من الخضار. بندورة والجزر، الفراولة والفليفلة ليلي. فليفلة ايه. ليلي. وفي النهاية الرمان. واللي هي الجبنة. الجبنة. انتظروا. نسيتها completely يا عزيزتي. انتظروا. وانا بعمل ال goat cheese مش بس هيك، يعني بزتها كل شي. اذا شاف بدك تطعمه goat cheese، مش انه اذا هن عاملينها يعني خلص it's ready. من بعد ما فرفتنا الجبنة بهيدي الطريقة رح نجيب شوية زيت ونزيد الزيت، كتير بيطيب ال goat cheese. وأكيد ملح، ما في شي بيزبط بلا ملح. وفي فرحة بلا مرحة pepper، ولأنه الصوص تبع الخبرية هي هيدا الصوص، فحنحط شوي منه بال goat cheese. ومنجيب مرقة كان عليها pepper، يلا معلش، وبنخلط ال goat cheese. وهلا منسقط ال goat cheese. Random applause لإلي. خلصت الخبرية كلها، وكان كنا رح ناكل ملقة ورجعت قمت. وهلا رشة البركة والمحبة، رشة رمان. وهلا شو حنعمل هو انه ننظف كل الطاولة ونجيب صحون كمان نسكب وفرجيكم كيف بعمل my present. حان وقت الطعام. انا والي جو رح ندوق. Let's see. الي جو off انه ورا الكاميرا وانا قدام الكاميرا، كمان تشوفوا لي جمالي. Oopsies، ندوقه يعني هيك كسر. وهيدا لقيت جو. صحتين. وهيدا للاميتو. Let's taste. Okay. اوه. مالك عيني يا شاف. اوه. I like this. Good. Very nice. Very good. هلا انا فايتة اول دوق جوي. مثل ما قلت لكم باول الفيديو انه اذا بدكم ياني اجرب طبخات تانية على my recipe، بدكم تشوفوها مني، اكتبوا لي بال comment. اذا بدكم فكرة فيديو تانية غير عن cooking كمان اكتبوا لي بال comment. هلا بدي لكم love you all، bye.